أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء.
نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. إن ربي غفور رحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. وقال الملك ائتوني به أستخلصه
أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ وكذلك مكنا ليوسف وكذلك مكنا
وكذلك مكنا ليوسف وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر ولأجر الآخرة خير ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم ولأجر الآخرة خير ولأجر الآخرة ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم فعرفهم وهم له منكرون ولما جاء
فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا فلما فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون قال هل آمنكم
كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير سيدنا النبي صلى عليه صلى على سيدنا النبي الله فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا فالله خير حافظا قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على
قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل فالله خير حافظا ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير
ذلك كيل يسير. صدق الله العظيم. يا من عليك مولا صلى وعلى القارئ تجلى، يا رب اغفر لمن توفى ولمن كان هنا حيا. هكذا اخوتنا اخوات الايمان والاسلام عشنا سويا في رحاب القران الكريم. تلاعنا من سمع حضراتكم زادكم الله علم القراني الاذاعي فضيلة القارئ الشيخ محمود الشحات محمد انور، اعلم التلاوة بالاسراء والعالم الاسلامي وقارب اتحاد الاذاعه والتلفزيون والمقيم بالقاهره، شركه عمل ادوات كهربائيه، ومن داخل مخازن فراش الزجاج الكبرى قصر ضيافه المتنقل العام بالسوق الجمهوريه والخدمه الممتازه بصاحبها الحاج فتحي مجيده واولاده، والمقيم سجين الكوم مركز وطور بمحافظه الغربيه. قتل منع الاسلام، اشكر الله وسعكم جميعا.